السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون فيديو مميز، وأولى طبعا حلقات الموسم الشتوي. كل سنة يا رب وانتم طيبين. وهنبتدي بمفرش سرير أو بطانية بيبي، أو وحدتنا النهاردة اللي على شكل العيون الجميلة المميزة زي ما احنا شايفينها. هنكون منها مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو مفرش للسفرة بأبسط وأسهل طريقة. وهنشرح كمان طريقة التشبيك. خطوات التشبيك هي خطوات خاصة بالوحدة أو بالمفرش النهاردة، فمش هينفع ان احنا نغيرها، فلازم عشان كده كنا نشرح كل خطوات ايه الوحدة او التشبيك او مفرشنا النهاردة. واتمنى يا رب انه يكون سهل وبسيط، وانا طبعا انا حاسة كده ان شاء الله الفيديو ده يكون ترند معاكم، لان هو شكله مميز وجميل. ولما بنكون منه بصراحة بطانية بيبي او مفرش سرير بيكون في منتهى الروعة والجمال، وكمان ممكن تستخدمي مجموعة كبيرة من الالوان. اتمنى طبعا ان هو ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. كنت شرحت معاكم في فيديو سابق وحدة المانجا لعمل مفرش سرير او بطانية بيبي. جالي عليه تعليق، وصاحبة التعليق كانت بتقولي ان الوحدة ما اسمهاش وحدة المانجا، اسمها وحدة العيون. لا يا قمر، الوحدة دي هي وحدة العيون، وانا زي ما وعدتك ان انا هشرح لك وحدة العيون، والنهاردة ان شاء الله هنشرحها بطريقة تشبيكها زي ما قلنا مع بعض. اما الوحدة اللي فاتت فهي فعلا وحدة المانجا، لان هي بتشبه كتير شكل ايه حبة المانجا او ثمرة المانجا. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنبتدي نشتغل بمجموعة من الألوان. هشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وكمان معايا إبرة التنظيف، ده ضروري جدا ايه عشان اشتغل بيها، والمقص. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية. احنا عايزين ايه نعمل؟ هنستخدم ألوان العيون بما اننا بنشتغل بوحدة زي ما احنا شايفين هي كلها بتشبه العين بالظبط، فاخترت ان احنا نشتغل بألوان ايه العيون. هستخدم اللون الغامق في البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط على 2 من الأصابع وأعمل دائرة سحرية. بلف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف، واجي تاني للأمام، أجيب الخيط عكس بعض بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف زي ما احنا شايفين، وارجع ألف إيدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية، أسحبها من تحت الأولى والف إيدي الناحية التانية. هخرج الخيط من ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف الخيط الغير متصل بالشله، وطرف الخيط كمان المتصل بالشله. طرف الخيط الغير متصل بالشله بحافظ عليه لانه بيقفل لي الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط الغير متصل بالشله برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. وحدتنا مش وحده حديثه، هي من كام سنه، لكن مش كتير شرح الوحده دي، وبصراحه ما اخدتش حقها، وانا حابه انها فعلا تكون وحده الموسم او مفرش الشتاء السنه دي. كل سنه يا رب وانتم طيبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعشان كده حبيت اشرحها معاكم، لان خساره بجد ان احنا ما نشرحش الوحده دي. في البدايه انا عندي حلقه على الابره، هلف الخيط واخرج منها بسلسله. السلسله دي هتقوم معايا بدورين. الدور الاول خلاص عملته، ان هي قفلت لي الدائره السحريه، والدور الثاني ان هيكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى. غرزتنا الاولى هي غرزه العمود بلفه. انا ارتفعت منهم سلسله، وارتفاع العمود بلفه بيكون 3 سلاسل. هكمل على السلسله دي كمان سلسلتين، يبقى 1 2. داخل بقى الدائرة السحرية انا كده اشتغلت عمود، بكملهم لغاية ما يكونوا 12 عمود، يعني هشتغل 11 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. مضمون الكلمة ان احنا بنلف الخيط على الابرة مرة واحدة. اصبح معايا حلقتين، الحلقة الاساسية واللفة اللي لفيناها. بدخل داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. كده بقى معايا 3 حلقات. بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين الباقيين. يبقى كده 1 2 3 4 5 6، وبكمل لغاية ما بتم 12 غرزة عمود بلف. رجعت لكم تاني، بس انا عملت تغيير في الالوان عشان حابة ان اللون الغامق يكون هو اللي نازل واخد شكل ايه الغرزة الساقطة دي زي ما احنا شايفين. كده بقى معايا كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في النهاية بشد خيط البداية، بقفل الدائرة السحرية اللي هي منتصف او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. طيب انا كده خلاص مش هعمل حاجة. بشد الخيط بالشكل ده في اخر السطر. هنبتدي عشان خاطر بس الوحدة تكون شكلها نظيف وحلو. نشوف طريقة تنظيف وحدتنا ازاي، وكمان هنقفل السطر الاخير بطريقة جديدة بحيث ان الشكل يكون مش واضح مكان التقفيل او بداية السطر الجديد. زي ما احنا شايفين احنا عندنا هنا ايه
احنا كده طبعا الغرزة الأخيرة اشتغلناها. عندي هنا 3 سلاسل. احنا لو بنشتغل بغرزة المنزلقة، لو بنشتغل بإبرة الكروشيه، في 3 سلسلة كنت بدخل واقفل بغرزة منزلقة. طيب انا مش هقفل بطريقة المنزلقة يا بنات، الطريقة دي هتكون انضف بكتير لوحدتنا وشكلها حلو جدا وسهلة كمان وبسيطة. هنا انا مش هقفل في اخر سلسلة من ال3 دول، يعني ولا 1 2 3، مش هقفل في التالتة، لا، هسيب ال3 سلاسل خالص خالص، وهروح شايفين حرف الفي للغرزة اللي هي رقم 2، يعني هسيب الغرزة الاولى مش هشتغل فيها، رقم 2 عندي اهي. بصوا حلقة امامية وحلقة خلفية، انا هدخل من تحتهم كأني بشتغل عادي خالص، غرزة طبيعية بالشكل ده، واسحب الخيط ده زي ما احنا شايفين، ماليش علاقة بالثلاث سلاسل نهائي. طيب عندي هنا الغرزة اللي هي الأخيرة، شايفينها يا بنات؟ فيها حلقة أمامية وفيها حلقة خلفية، هسيب الأمامية مش هشتغل فيها، هروح للخلفية، وفي تحتها اهو شايفين الجزء ده حلقة داخل العمود نفسه، هدخل فيه. يبقى أنا دخلت فين؟ دخلت في الحلقة الخلفية الباك لوب، ودخلت كمان في الحلقة اللي ورا. هسحب بقى الخيط بالشكل ده زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. كده انا عملت لنفسي حرف في اهو، كأنه حرف في الغرزة جديدة، شايفينه؟ عشان كده انا ما قفلتش في ثالث سلسلة، لاني لو كنت قفلت في العمود الاول كان هيزيد عندي عدد حروف الفي او طبعا عدد الغرز. انا كده اللي انا عملته دوت اداني شكل حرف الفي، وانا كده قفلت ايه في الغرزة رقم 2. كده بالشكل ده بكون قفلت السطر، شايفينه؟ مفيش اي اختلاف خالص، حتى كمان في حروف الفي، وتقدروا تستخدموها مع اي شغل. طيب في المرحله دي هبتدي بقى انضف الشغل ايه زي ما احنا شايفين، واحده واحده بقى هبتدي اشبك، ادخل الخيط دوت داخل الشغل نفسه وداخل الغرز، لغايه ما اتاكد طبعا ان انا ايه خفيته بطريقه ان هو عمره ما هيفك معايا تاني خالص، وفي نفس الوقت ايه شغلنا يكون نظيف. نكتفي بقى بالقدر ده، لكن انتوا طبعا هتقعدوا تشتغلوا وتخفوها ايه فتره طويله. كده خلاص اللون ده، شكرا. الخيط البداية بردك مش هنسيبه وهننضفه، وكل الخيوط اللي احنا بنشتغل بيها بالشكل دوت في نفس المكان اللي انا فيه. ببتدي بقى تحت الغرز في الخلف كده ادخل الخيط زي ما احنا شايفين، بحيث انك تغسلي بقى، تستخدمي المفرش، تكوي، تعملي اللي انت عاوزاه، مفيش حاجة هتفك منك تاني، وفي نفس الوقت كمان شغلنا بيكون نظيف وشكله حلو. لما تيجي البنات طبعا اللي بيشتغلوا بيبيعوا الشغل دوت، بنسلم حاجة طبعا تكون مشرفة وشكلها حلو وشيك، وكمان التقفيل بتاعها جيد ومفيهوش اي عيوب. شايفين كده الدائرة عندي مش باين فين بدايتها من نهايتها. طيب السطر اللي جاي نبتدي ناخد بسم الله الرحمن الرحيم اللون ده، بردك بسيب مسافة كافية تسمح لي اني الضم فيها ابرة التنظيف، وببتدي الف الخيط على الحلقة على الهوا بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة واقفلها عقدة بداية. ازاي بقفلها عقدة بداية؟ بيكون عندي الحلقة الف الخيط واخرج منها وبشد طرف خيط البداية. بردك بدايتنا هتكون بداية مختلفة عن يعني اكتر من مرة اشتغلنا بيها مع بعض. هنلف الخيط على الابرة وابتدي اشتغل غرزة نصف عمود. هدخل طبعا انا لو كنت بشتغل بالطريقة التقليدية المعتادة بتاعتنا كنت هدخل من تحت اي غرزة واقفل عقدة بداية. يعني بصوا قبل ما اوريكم الطريقة الجديدة نشوف الطريقة القديمة. بدخل من تحت اي غرزة والف الخيط حلقة على الهواء، ادخل اسحب الخيط واقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الشغل، وابتدي اشتغل. يعني هنشتغل السطر ده كله بغرزة النصف عمود، وبعد كل نصف عمود سلسلة، يعني بشتغل 1 2 دول ارتفاع النصف عمود، سلسلتين وسلسلة مسافة يعني 3، وببتدي الف الخيط وبروح للغرزة اللي بعدها اشتغل نصف عمود سلسلة، نصف عمود سلسلة، وهكذا. لكن انا مش عايزة اشتغل بالطريقة دي يا بنات. طيب هنشتغل بايه دلوقتي؟ هنشوف. في الاول مش بدخل بقى اسحب الخيط، لا، انا في الاول ببتدي اقفل عقدة البداية واسحب الخيط معايا، هلف الخيط على الابرة وبدخل من تحت اي فراغ وبشتغل غرزة نصف عمود بشكل طبيعي جدا، الف الخيط واخرج كده معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج منه 1 2 3. يبقى كده انا اشتغلت، اعوذ بالله من كلمة انا اشتغلت النصف عمود مباشرة، وحرف الفي كمان الخاص بيه اهو، بدل ما كنت بدخل وارتفع سلاسل، ولما نيجي نقفل طبعا بتكون شكلها مش لطيف مكان السلاسل. احنا عايزين نشتغل من البداية بطريقة نظيفة ونختم كمان بطريقة نظيفة زي ما احنا شفنا طريقة التقفيل، وهقفل معاكم اكتر من سطر عشان تتعلموا الطريقة بسهولة جدا.
طيب كده اشتغلنا نصف عمود. سلسله مسافه، بلف الخيط على الابره وبدخل. انا معايا حلقه ولفيت بقى معايا حلقتين، ادخل فراغي تحت حرف الفي كامل، هسحب الخيط وهخرج. معانا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج منهم 1 2 3. سلسله، نروح تاني نصف عمود، معايا حلقه، بلف الخيط بقى حلقتين، بدخل في كل فراغ يقابلني، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج منهم هما ال3، وهكذا السطر كله سلسله نصف عمود سلسله نصف عمود لغايه ما بخلص السطر كله. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بعد ما اخدت سلسله. في المرحله دي هسيب بردك مسافه كافيه من الخيط بردك، شكرا للخيط ده. وبعد السلسله هسحب الخيط دوت بقى بالشكل ده من هنا، هبتدي الضم الخيط ونقفل السطر ايه بتاعنا. طريقة التقفيل هي. بصوا بقى يا بنات، انا عندي دلوقتي دي حرف الفي لاول غرزة، صح كده؟ انا مش هشتغل فيه، يعني حرف الفي دوت مش هشتغل فيه الاولاني، هتجاهل الاولاني مش هشتغل فيه، هروح لرقم 2 مباشرة اهو. بدخل من تحته، اسحب بقى الخيط كده بعد شغلي. الخيط ده برجعه للخلف كده بالشكل ده وبسحب كده. طيب بجيب الخيط بالشكل ده الناحية دي، وانا عندي هنا حلقة امامية وحلقة خلفية، بدخل في الحلقة الخلفية مع ايه الحلقة اللي وراها، اسحب الخيط واظبط بقى ايه حرف الفي لغرزتنا، ولا بشد قوي ولا ايه بسيب الخيط خالص اهو لغاية ما بظبط. بصوا كده في حاجة، في اختلاف؟ مفيش اي اختلاف. السطر بتاعنا اهو زي ما احنا شايفين كله متساوي وبنفس الشكل، مفيش اي اختلاف. طيب هاجي بقى للخلف كالمعتاد، بدخل تحت الغرز واحدة واحدة، نخفي بقى ايه الخيوط علشان نطمن ان شغلنا تمام ومفيش حاجة تفك مننا خالص، وفي نفس الوقت ايه شغلنا يكون نظيف، مفيش اي فتل طالعة كده ولا كده. بعد ما اتأكد طبعا ان انا اخفيت الخيوط بشكل كافي. خيوط ما بنرميهاش، بنحشي بيها اي شغل اميجرومي زي ما اتعودنا مع بعض قبل كده، يعني ما بنهدرش اي خامات موجودة عندنا. ببتدي بردك انضف ايه الجزء التاني من الخيط. هنضفه بقى بنفس الطريقة وهرجع لكم. اولا بندخل زي ما احنا شايفين بردك تحت ايه الشغل كده اهي، وبشد الجزء دوت معايا وببتدي انضف بقى ايه تحت الغرز كلها. هكمل وارجع لكم ونبتدي سطر جديد مع بعض. لكن بصوا زي ما احنا شايفين اهو سطرنا قد ايه نضيف بداية ونهاية. رجعت لكم تاني وبالسطر الجديد بنبتدي نشتغل بغرزة العمود بلف، اسيب مسافة والف الخيط على الهواء حلقة وبقفلها عقدة بداية. هجيب الشغل الدائرة اللي معانا دي اللي كونا فيها سطرين زي ما احنا شايفين، وابتدي اشتغل من فوق اي غرزة نصف عمود تقابلني اهي. هلف الخيط على الابرة، انا هشتغل عمود بلفة ماشي يا بنات. انا دلوقتي معايا حلقة، لفيت بقى كده لفة واحدة، هندخل تحت حرف الفي الاول غرزة نصف عمود، الف الخيط واخرج كده. معايا 3 حلقات. المرة دي لو نصف عمود بلف الخيط واخرج من 3 حلقات، لكن لو عمود بلفة كامل بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 الف الخيط واخرج منهم. يبقى كده بردك بدايتي كانت على الهوا، كونت العمود بلفة على الهوا، يعني ما دخلتش وسحبت ايه وارتفعت سلاسل وابتديت اشتغل، لا كده انضف واحلى. وفي النهاية لما بنيجي نقفل السطر ما بنبقاش عارفين بصراحة. بصوا فين بداية السطر من نهايته، لا مش هتعرفي. طريقة نظيفة جدا وجميلة ومميزة. فوق النصف عمود بشتغل 2 عمود بلفة، يعني في نفس الفراغ هو هشتغل عمود بلفة كمان. فوق السلسلة هشتغل غرزة نصف عمود، بس هشتغلها فين يا بنات؟ مش هشتغلها فوق السلسلة نفسها. شايفين غرزة عمود بلفة، عفوا مش نصف عمود، فوق النصف عمود المكان اللي اشتغلت فيه نصف عمود من تحت اهو، شايفينه ده الفراغ اللي انا اشتغلت فيه نصف عمود.
هاجي من فوق السلسلة، هلف الخيط على الابرة ومن فوق مكان السلسلة هنزل اشتغل في الفراغ اللي احنا اشتغلنا فيه قبل كده، النصف عمود اللي تحت. هشتغل بقى عمود بلفة بس ساقط بالشكل ده. هنبص نلاقي ان هو طبعا مكانه هيكون مكان فراغ السلسلة. تمام يا بنات. هرجع تاني اكرر، هيقابلني النصف عمود اللي بعده، بدخل تحت حرف الفي للغرزة، اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2، وارجع الف الخيط على الابرة من فوق السلسلة، هقف بالشكل ده. لكن هشتغل فين؟ مش هشتغل عند السلسلة، في المكان هو اللي انا اشتغلت فيه نصف عمود اللي تحت. هدخل تاني مرة واشتغل عمود بلفة ساقط، يعني بدخل من الخلف كده، اسحب الخيط واخرج واكمل العمود بلفة بشكل طبيعي. بس هو في النهاية هنبص نلاقي ان العمود بلفة الساقط هيكون فوق مكان السلسلة، وهكذا فوق النصف عمود بشتغل 2 عمود بلفة فوق السلسلة، في المكان اللي هو فيه النصف عمود اللي تحت بدخل وبشتغل العمود الساقط، وهكذا 2 عمود عمود ساقط، 2 عمود عمود ساقط، 2 عمود عادي عمود ساقط، وهكذا لغاية ما بنوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 12 عمود ساقط زي ما احنا شايفين. الوحدة بتدينا شكل نن العين من جوه، اللي هو بيكون الخطوط السوداء او طبعا الخطوط الغامقة داخل العيون. بكمل السطر كله بنفس الطريقة وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده قصينا الخيط، ونبتدي بردك ننظف الشغل في نهاية السطر بعد ما سحبت الخيط من اخر حلقة. هنا هلاقي حرف الفي للغرزة الاولى، مش هنشتغل فيه، هنشتغل في تاني غرزة بالشكل ده اهو. اجيب الخيط الاتجاه ده وهدخل في الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي في العمود نفسه من الخلف، واسحب الشغل بالشكل ده اهو. كده خلاص السطر اتقفل زي ما احنا شايفين. وبرضك كالمعتاد اني ببتدي ادخل بالشغل ده ايه داخل الشغل كده واخفيه. هرجع نفس المكان بس ايه اعمل عقدة تأمينا لشغلنا، وبرجع تاني اشتغل واخفي بقى ايه بقية الخيط كله. كل دوت طريقة تنظيف وطريقة تقفيل جديدة، يعني الفيديو كله افكار جديدة وطريقة بداية غرزة بدون ما نرتفع لها سلاسل بالشكل ده. خلاص اهو بصوا الشغل من قدام ومن ورا نضيف قد ايه، وفي نفس الوقت سهل وبسيط. هكمل بقى التنظيف وارجع لكم تاني نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في بداية السطر الجديد. هشتغل بغرزة النصف عمود، بس المرة دي هشتغل غرزة نصف عمود خلفية، بحيث ان انا عايزة الجزء البارز دوت اللي احنا شايفينه شكل حرف الفي للغرز اللي تحت كلها عايزاها تكون بارزة قدام مننا بالشكل ده. بنقفل عقدة حلقة على الهواء، بقفلها عقدة بداية، وهنشتغل نصف عمود، يعني عندي حلقة على الإبرة بلف الخيط لفة واحدة، ومن أي مكان طالما احنا طبعا كنا بنشتغل في السطور اللي فاتت تحت حرف الفي للغرزة، صح يا بنات؟ تحت أي حرف في وبيبقى عندي ايه حلقتين، حلقة أمامية وحلقة خلفية على الإبرة. لكن أنا مش هشتغل شغل ايه من تحت الغرزة ولا أمامي، هشتغل خلفي. يعني هنجيب أي غرزة نشتغل عليها، وليكن الغرزة دي اهي. بعد ما لفيت الخيط بدخل من الخلف، عندي فراغ قبل الغرزة وفراغ بعدها، بدخل في الفراغ اللي قبل الغرزة اهو، وادفع الغرزة تحت الابرة، بزقها كده تحت الابرة او خلف الابرة، واخرج من الفراغ اللي بعدها من الخلف بردك زي ما احنا شايفين، والف الخيط واخرج بالشكل ده. بقى معايا كام حلقة؟ 1 2 3. هلف الخيط واخرج من التلاتة مرة واحدة. انا كده اشتغلت اول نصف عمود بس ايه خلفية. خلاص يا بنات هلف الخيط واشتغل كل الغرز بالشكل ده غرز خلفية. بلف الخيط على الابرة وباجي هنا اهو، بدخل من الفراغ اللي قبل الغرزة وادفع الغرزة للخلف واخرج من الفراغ اللي بعدها، هسحب الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم، وكل الغرز اللي معايا بدخل اشتغل فوقيها غرزة نصف عمود خلفي باك هاف دبل كروشيه.
نصف عمود خلفية. في حاجة طبعا انا نسيتها بس معاكم في البداية، هي ترتيبة الالوان، عفوا سامحوني. السطرين الاولانيين المفروض كنت اعملهم لون واحد، وبعد كده كنت اغير في السطر رقم 3. انا بس حبيت ان ادي زوايا اكتر للالوان، بس عشان ما كناش نستخدم اكتر من الالوان او اكرر اللون الاخير ده تاني مرة. فالسطرين الاولانيين هتستخدموهم بلون واحد، بعد كده السطور الباقية بتقرروا بتستخدموا فيها اكتر من لون. يعني السطر رقم 3 هيكون اول واحد بغير فيه اللون، 4 بلون جديد، والسطر الاخير هيكون بلون جديد. يعني بصوا يا بنات، السطر ده والسطر دوت هيكونوا بلون واحد. نرجع السطر اللي هو الفوشيا ده هيكون لون تالت، وبعد كده السطر اللي بعده لون مختلف. يعني كده لون السطرين الاولانيين واحد، والسطر ده 2، ده 3، واللي بعده هيكون 4 الوان، وهكذا. بكمل بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر غرزة نصف عمود خلفية على كل غرزة بتقابلني. رجعت لكم تاني وبعد ما خلصنا السطر بالشكل ده ونضفناه زي بقية السطور اللي فاتت، ومش هطول عليكم بطريقة التنظيف، خلاص حفظناها وعرفناها. انا بس حبيت اشرحها معاكم اكتر من سطر عشان تكون ثابتة في معاكم. بسيب مسافة من الخيط 10 سنتي تسمح لي طبعا الضم فيها ابرة التنظيف بعد كده، وبقفل عقدة بداية. هشتغل في بداية شغلي بغرزة النصف عمود، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى وحلقتين. السطر اللي جاي ده بقى هشتغله عادي، انا كده كده خلاص اخدت الغرض من ان احنا نخلي الحلقتين للسطر اللي فات هم بارزين عندي بالشكل ده. طيب هشتغل تحت حرف الفي، بشتغل بشكل طبيعي بقى لاي غرزة، بلف الخيط واسحب. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف خيط واخرج منهم. اول غرزة بشتغل فيها مرتين، غرزتين نصف عمود كده واحد، وتاني مرة في نفس الفراغ هو هشتغل كمان غرزة نصف عمود، يبقى 2. وبعد كده الغرزتين اللي جايين كل واحدة فيهم فوقيها واحدة بس، يبقى 2 1 1 كده، 1. والغرزة اللي بعدها 1. ارجع 2 1 1 تاني مرة كده، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ، وبعد كده 1 1 1 1. تالت مرة 2 1 1، اول غرزة فوقيها مرتين كده، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2، والغرزة اللي جاية 1 واللي بعدها 1 1 1. كده احنا عملنا كام مرة؟ 1 2 3. رابع مرة والاخيرة فيها 2 كده، 1 2 في نفس الفراغ، بعد كده 1 1 1 1. هرجع الغرزة اللي جاية هتكون فيها غرزة نصف عمود واحدة، لكن فيها شغل مرة كمان، بس هتكون عمود بلفة. بدخل في نفس الفراغ، الف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا حلقتين بلف خيط واخرج منهم. الغرزة اللي جاية فيها عمود بلفة واحد بس. الغرزتين اللي جايين كل واحدة فيهم هيكون فيها 2 عمود ب2 لفة. طيب ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي الابرة حلقة، بلف 1 2، اصبح معانا 3 حلقات. هدخل في الفراغ، الف الخيط واخرج، معايا 4 حلقات على الابرة. الف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 2، الف الخيط واخرج منهم، كده بكون خلصت عمود ب2 لفة. في نفس الفراغ تاني هو بشتغل كمان عمود ب2 لفة. طيب الفراغ اللي جاي فيه كمان 2 عمود ب2 لفة، 1 2، زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده بعمل ايه يا بنات؟ الفراغين اللي جايين بشتغل فوق كل فراغ منهم عمود بلفة واحد، كده عمود كده عمود، زي ما احنا شايفين. نرجع تاني بكرر بقى نفس اللي انا عملته هنا. نعد بقى كام غرزة يا بنات؟ انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. بكرر تاني، ارجع تاني 2 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1 1 4 مرات، وبعد كده في الغرزة اللي بعديهم بشتغل نصف عمود وعمود بلفة، والغرزة اللي بعدها عمود بلفة، والغرزتين اللي بعديهم بشتغل 2 عمود ب2 لفة، واخر غرزتين بيكون عمود عمود. بكرر نفس اللي عملته دوت بالظبط في بقية الغرز اللي جاية. بيكون عندي
الجهة دي 25 والجهة التانية كمان 25. هكرر بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. وطبعا قبل ما اسيبكم وامشي انا هرجع اشتغل تاني بالنصف عمود يا بنات، يعني كده نصف عمود وتاني مرة في نفس الفراغ نصف عمود، وارجع نصف عمود نصف عمود، برجع 2 نصف عمود، بعد كده 1 1 2 1 1. ببتدي بقى اشتغل بغرزة العمود بلفة او العمود بلفتين بعد ما بخلص 4 مرات من الغرز اللي هي طبعا شرحناهم مع بعض. رجعت لكم تاني كده بعد ما كونا العين خلاص وعملت عملية التنظيف بتاعتنا زي ما احنا شايفين. هبتدي بقى ايه اولى خطوات التشبيك. هبتدي الف الخيط بالشكل ده. هنيجي بنشبك منين يا بنات؟ نبتدي السطر ده او الخطوه دي منين؟ عندي هنا دول عمودين ب2 لفه وعمودين ب2 لفه، انا عايزه منتصف العمودين دول، يعني ايه ابتدي من اول واحد، يعني بصوا هشتغل فيه هو اول عمود ب2 لفه على اليسار. انا عندي هنا 1 2 رقم 3 هو اللي ببتدي اشتغل فيه، لكن رقم 3 ده هو عباره عن ايه؟ هو اول واحد من الاتنين دول اهو، بقى ده اول واحد من على اليسار، اللي هنا 2 وهنا 2 هشتغل في اول واحد من الاتنين دول. هبتدي بقى اسحب الخيط بالشكل ده بقى في العقدة البداية، وبسحب الخيط بالشكل ده وبشتغل. عندنا هنشتغل غرزة منزلقة على كل الغرز اللي تقابلني لغاية ما بوصل للعمودين الاولانيين ب2 لفة. بدخل تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج من تحتهم تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، ارجع ادخل تحت حرف الفي واشتغل منزلقة، وهكذا لغايه ما نوصل لغايه فين يا بنات؟ زي ما قلت لكم لغايه العمودين اللي ب2 لفه اللي جايين، اللي هم طبعا ايه في الجهه دي معايا زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. عدد الغرز معايا بيكونوا 25 غرزه. شايفين؟ بعد ما اشتغلت انا بالشكل ده منزلقه هنبص الاقي ايه؟ حرف الفي اللي في الخلف زي ما هو. خلاص يا بنات، لما هاجي اشتغل التشبيك في المرحله اللي جايه هشتغل فين؟ هشتغل في اللي هو طبعا الحلقه الخلفيه من الغرزه، مش في الابيض خالص، لا في اللون الازرق تاني. معلش خطوات المفرش كتيره، بس بصراحه في النهايه بيكون مميز وجميل، واتمنى طبعا ان اكون شرحته يعني بشكل مبسط وبشكل واضح، وما يكونش فيه اي ايه خطوة مش باينة. عندي دول العمودين اللي ب2 لفة لسه اهم، هنروح لهم اهو كده 1 2. يبقى كده انا اشتغلت لغاية العمودين اللي ب2 لفة. تمام يا بنات؟ لما باجي بقى اشبك واحدة تانية بقف لغاية المكان ده، وبعد كده بشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 لغاية ما توصلي لطول المفرش اللي انت حباه. بتفضلي تكرري الخطوة دي، اني بفضل اشتغل بالشكل ده، واجي هنا الوحدة اللي بعدها وصلت لغاية نص عدد الغرز اللي هو 25 غرزة، وجيت بعد كده ارتفعت كام يا بنات؟ ارتفعت 5 سلسلة. هجيب بردك الوحدة اللي بعدها، هشوف العمودين اللي ب2 لفة فين، دي 1 2 3 4. بسيب طبعا الاتنين اللي على اليمين واجي في اول واحدة من على اليسار، ادخل واشغل غرزة منزلقة، وابتدي اكرر لغاية ما اوصل بغرزة المنزلقة للغرزتين اللي هم او اخر 2 بغرزة العمود ب2 لفة، وارجع لو هشبك كمان وحدة اشتغل 5 سلاسل، وارجع اشتغل في الوحدة اللي بعدها 5 سلسلة، واشتغل في الوحدة اللي بعدها. بشتغل الجنب اللي على اليمين كله الاول، وبعد كده بشتغل الجنب اللي على اليسار كله الاول. لو هتشتغلي بطانية بيبي بتاخدي في الطول 7 وحدات، في العرض 12 وحدة. اما في مفرش السرير فانت بتستخدمي بقى عدد الوحدات الطول المناسب اللي انت حباه، وبتستخدمي العرض بردك يعني معاكي ربنا، لانك بتعملي وحدات كتير جدا من العيون دي. هكمل بقى انا لغايه ما بوصل للجزء دوت، لان انا هشبك معاكم يعني ايه هشبك معاكم، هعتبر ان ده صف وده هيكون صف تاني لوحده. رجعت لكم تاني وكده خلاص وصلت لنهايه الجزء من الوحده التانية. زي ما قلنا مع بعض، لو انا هشتغل عفوا وحده تانية من فوق او وحدات تانية من فوق، بشتغل 5 سلسله 1 2 3 4 5، وبجيب الوحده التانية وابتدي اشتغل بشبك كل الوحدات بالطول مره واحده، وبعد ما بخلص الطول اللي انا عاوزاه برجع اعمل اللي احنا هنعمله ده. انا طبعا عشان مش هشبك بالوحده اللي جايه دي خلاص، انا هكتفي بوحدتين بس لكل صف منهم لمجرد التوضيح مش اكتر.
في المكان ده بشتغل ايه يا بنات بقى عشان نروح للجهة التانية؟ بشتغل 1 2، وبروح اول غرزة تقابلني ابتدي بردك اشتغل 25 غرزة منزلقة لغاية ما ايه اوصل للجهة التانية، هي لغاية اخر غرزة. بكمل ب25 غرزة منزلقة لغاية ما اوصل للمكان ده تاني يا بنات. رجعت لكم تاني كده، وصلت لاخر غرزة عندي فيها عمود ب2 لفة. طيب المرحلة اللي جاية هنعمل حاجة، انا بس عايزة اعدل ايه الغرز بشكل حرف الفي بشكل مظبوط اهو كده، مظبوط عندي. طيب شايفين ده شكل حرف الفي للغرز. انا مش عايزه اشتغل على الحلقات ولا الاماميه ولا الخلفيه، عاوزه اجيب المطب اللي في الخلفيه. يعني انا دايما بيكون عندي ايه يا بنات، بصوا هحاول اقرب شويه الشغل. عندي حلقه اماميه اهي وحلقه خلفيه، وعندي من الخلف لو لفيت الشغل من ورا في مطب في الخلف اهي حلقه ثالثه، صح كده؟ انا عاوزه اشتغل على الحلقه الثالثه. خلاص يا بنات. طيب هجيب بقى اول غرزة عندي هنا. اول غرزة فين؟ لا دي منزلقة، دي اول سلسلة اهي. بلف في الخلف وبسيب الحلقة الامامية والخلفية، وباخد المطب اللي في الخلف اهو، بدخل فيه لوحده واعمل غرزة ايه المنزلقة. ليه بعمل كده؟ عشان يكون عندي خط هنا اشتغل عليه وش دوت، وخط هنا اشتغل عليه الوش التاني. بردك الغرزة اللي وراها باخد المطب ومنزلقة 2 3. في واحدة ايه فوتناها؟ لا لسه في واحدة فوتناها. هناخد بالنا من العدد كويس جدا. عارفة الخطوة دي صعبة شوية عليكم، بس ايه نركز فيها يا بنات شوية. عندي اول مطب اهو، معلش هو اول مطب ايه ضيق شوية. 1 والتاني اهو 2 3 4. ناخد المطب كامل بالخيط بتاعه، و5. ده المطب اهو كده. انا اشتغلت ايه بقى عندي؟ بصوا لو جبت الشغل كده ده حرف في، ولو جبت الشغل الناحية التانية عندي حرف في برضه. يعني الناحية دي في حرف في والناحية دي في حرف في، بحيث ان لما اشتغل على الجهة دي اشتغل على حرف الفي ده، ولما اشتغل على الجهة دي اشتغل على حرف الفي ده. خلاص يا بنات. وارجع بعد كده، انا دي اخر غرزة اشتغلت فيها فين اهي كانت دي. اروح اشتغل فين بقى بعد كده؟ في الغرزة اللي بعدها، اول واحدة من الاتنين اللي فيهم 2 عمود ايه ب2 لفة بالشكل ده. بشتغل وبكمل بقى ايه لغاية ما بوصل لاخر عمود هنا ب2 لفة زي ما احنا شايفين. وبعد بقى شغلي كده بالشكل ده، واكمل لغايه ما اوصل للاتجاه دوت. وهعمل كمان الوحدتين دول بنفس الطريقه وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصنا الوحده التانية بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين اهو. وصلت لاخر غرزه، هبتدي اسحب الخيط واخرج، بسيب مسافه. المسافه اللي بسيبها دي بتكون اخر وحده عندي. المسافه اللي بسيبها بتكون طول الشرشوبه اللي احنا عاوزينها للوحده او للمفرش عامه. يعني الجزء الاخير ده انا مش هقفله دلوقتي يا بنات، هسيبه مفتوح زي ما هو. انا مجرد بس ان ايه قفلت الغرزه الاخيره زي ما احنا شايفين. نعتبر طبعا ان الاربع وحدات دول عندي هم البطانيه، لكن انتوا طبعا بتعملوا زي ما اتفقنا مع بعض. بالنسبه لبطانيه البيبي بتكون 7 وحدات بالطول، بتشبكيهم بالطريقه اللي قلنا عليها، و12 صف بالعرض. طيب هنسيب الجزء ده تاني ونبتدي نشتغل بردك من المكان ده، من نفس المكان هنا عندي. هسيب بردك مسافة. لا عفوا يا بنات، انا مش هبتدي من المكان ده، انا هبتدي من المكان اللي هو بداية الوحدة من هنا. هسيب بردك الخيط، وزي ما اتفقنا مع بعض ان الخيوط دي هي هتكون مجرد ايه، انا عايزة المكان اللي فيه السلسلتين اهو. ده مكان السلسلتين عندي. هبتدي ادخل الخيط، وده الخيط ده بيكون الشراشيب الخاصة بالمفرش. فوق السلسلتين هبتدي ارتفع 1 2 3، وهشتغل
في نفس الفراغ 2 عمود، 1 2، وارجع اخد سلسلتين، 1 2، وكمان في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3. كده يبقى اشتغلنا ايه الزاوية اللي هتكون في حرف الوحدة في المفرش، والجانب دوت هيكون 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود. اما في الجانب الاخير فبيكون عندي بس فيه 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، ده المكان اللي انا بقفل فيه يا بنات. هبتدي الف الخيط على الابرة عندي، هشوف بقى اول غرزتين فين اهم، 1 2. بندخل فين؟ انا مش هشتغل على الجزء الابيض خالص يا بنات، انا هشتغل فين؟ هشتغل على الجزء اللي باللون اللي هو اللون البينكي شويه دوت. يبقى باخد حرف الفي اللي بعيد خالص عن غرزه المنزلقه اللي اشتغلتها. شايفين انا قلت لكم في البدايه احنا عايزين نشتغل على الجزء اللي ايه حرف الفي اللي ورا المنزلقه. هبتدي اخد اول غرزتين مع بعض، بلف الخيط بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الحلقه الاخيره مع الحلقه الاساسيه. هرجع الف الخيط واخش في الغرزه اللي بعدها، هسحب الخيط وهخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره، وفي الاخر بيكون معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم هما الثلاثه. بكده بكون جمعت الغرزتين الاولانيين في حلقه واحده من فوق. كمان الغرزتين اللي جايين بيكونوا معايا في حلقه واحده من فوق، يعني بلف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، ارجع الف الخيط ادخل الغرزه اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، بقى معايا 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منهم هما الثلاثه. يبقى اول غرزتين احنا سحبناهم مع بعض ايه كل 2 منهم في حلقه واحده من فوق. هرجع اشتغل 5 غرزه حشو على 5 فراغات جايه كده، 1 2 3 4 5. سمك الخيط ده ارفع شويه من اللي انا بشتغل بيه يا بنات، فانتوا تحاولوا تخلوا الشغل كله سمك واحد، يعني انا بس عشان في التطبيق بشتغل ايه بالخيوط المتوفره عندي حاليا. يبقى كده اشتغلنا كام بعد ما اخدنا كل 2 مع بعض؟ كده اول 2 مع بعض، تاني 2 مع بعض كده، 1 2 3 4 5. بعد ما عدينا 5 الغرزه اللي جايه هيكون فيها تزايد، انا بشتغل فيها مرتين، 1 كمان مره في نفس الفراغ 2، ارجع مره كمان بشتغل 5 عمود بلفه، 1 2 3 4 5 عمود فوق كل غرزه، بكده 1 2 3 4 5. والغرزة اللي جاية هيكون فيها غرزتين مع بعض، 1 2. نرجع تاني نشتغل عندي الغرزة اللي جاية اهي كمان 5 غرزة عمود، 1 2 عفوا 2 3 4 5. هيقابلني اخر 4 غرز باخد كل 2 فيهم مع بعض، 1 2 هاخدهم مع بعض كده، 1 وواحد معاه يبقى كده 2، وبعد كده الغرزتين الاخرانيين، 1 اخر غرزة اهي 2، برضك بناخدهم في حلقة واحدة مع بعض. هيقابلني هنا بقى الخمسة غرزة منزلقة اللي احنا بنشتغل عليهم. زي ما قلت لكم انا في الاتجاه ده في حرف في وفي الاتجاه ده في حرف في، بشتغل على حرف الفي الخاص بالاتجاه اللي انا واقفة فيه. انا عندي هنا 1 2 3 4، هنا رقم دي رقم 5 اهي، اهي كده اول واحدة بشتغل على كل غرزة منهم عمود كده، 1 ودي تاني حرف في 2. يبقى عندنا اتجاهين نشتغل فيهم يا بنات، عشان كده كنت بشتغل في المطب الايه في الخلف، 3 4
ايه 5. تاني برجع اكرر. هنا بقى اعتقد ان لون الخيط اوضح. بصوا حرف الفي اللي باللون الازرق اهو في الخلف، وعندي حرف الفي اللي بغرزة المنزلقة باللون الابيض هنا اهو في الامام. ماليش علاقة باللون الابيض خالص، وببتدي تاني اكرر. اول غرزتين باخدهم مع بعض، وتاني غرزتين باخدهم مع بعض، يبقى كده 1. بلف الخيط ادخل واسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. الف الخيط ادخل في رقم 2، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. يبقى اخدت اول واحدة وتاني واحدة مع بعض. ارجع تالت واحدة ورابع واحدة مع بعض. وطبعا الوحدتين اللي ورا دول بكرر فيهم نفس اللي انا بعمله هنا. هرجع اخد 5 غرزة فوقيهم 5 غرزة، دي اخر واحدة اشتغلت فيها، يبقى دي اللي بعدها كده 1 2 3 4 5. رقم 6 فيها تزايد انكريز اللي بشتغل فيها مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. اكرر تاني 5 1 2 3 4 5. رقم 6 فيها مرتين، 1 2 انكريز يعني تزايد. ارجع 5 1 2 3 4 5. الأربعة اللي جايين بيكونوا مع بعض 2 2 مع بعض كده 1 2. وارجع 1 الغرزة الأخيرة اهي 2 عفوا اهي، ومعايا 3 حلقات اخدهم مع بعض. هنا يا بنات في المكان اللي في المنتصف هاجي هنا ما بين الغرز. بصوا يا بنات، انا كان ممكن في النهايه اقفل، يعني بعد ما اشتغلت اخر غرزه منزلقه اخد سلسلتين واروح تاني اقفل في المكان اللي انا اشتغلت فيه، وفوق السلسلتين كنت هشتغل الزاويه بتاعتي. وممكن نشتغلها زي ما احنا شايفين فوق الفراغ اهو اللي ما بين الاربع غرز اللي هما بغرزه 2 غرزه عمود ب2 لف كده 1 2 1 2 سلسله، وارجع 1 2. لو حابين تشتغلوهم 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود زي ما ابتدينا في بداية السطر بردك مفيش مشكلة، ده شيء يرجع لنا في النهاية زي ما احنا شايفين. بكرر بقى في الجهة المقابلة ليا هنا اشتغل بنفس الطريقة، اول عمودين مع بعض، العمودين اللي بعديهم مع بعض، بعد كده 5 عمود تزايد 5 عمود تزايد 5 عمود، واخد اخر 4 اعمدة كل 2 مع بعض، وارجع اشتغل. يعني انا هكرر بنفس الطريقة لغاية ما اوصل هنا، وارجع لكم نشتغل على الجانب التاني من ال5 سلسلة اللي كانوا في المنتصف. كده كملت بنفس الطريقة لغاية ما رجعت لنفس المكان اللي فيه ال5 سلسلة زي ما احنا شايفين. هنا بقى الشكل هنا مني يعني عشان خاطر الاتجاه ده هو كان الاساسي عندي 1 2 3 4 5 واضحين جدا. بدخل بقى تحت كل حرف في واشتغل عمود بلفة في الاتجاه المقابل كده 1 ده حرف الفي التاني اهو 2 3 4 هنا في واحد ضيق جدا اللي هو جاي ده 5. شفتوا بقى احنا لما اشتغلنا على المطب في مكان المنزلقة، لما اشتغلنا على المطب الخلفي دلوقتي كان عندي مكان اشتغل فيه الاعمدة من هنا ومكان اشتغل فيه الاعمدة من هنا. اعتقد طبعا شكل العيون واضح جدا وبقى في منتهى الجمال والروعة. هبتدي تاني اكرر بقى بنفس الطريقة اني اشتغل اول غرزتين مع بعض، تاني غرزتين مع بعض، 5 تزايد 5 تزايد 5 و2 و2 مع بعض لغاية ما بوصل لنهاية السطر.
هكمل وهكمل كمان الوحدتين دول بنفس الطريقة، وارجع لكم نشبك مع بعض ونشوف طريقة التشبيك الأخيرة. واتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم. عارفة ان خطواتنا كتير، لكن المفرش بصراحة يستحق العناء، واتمنى طبعا ان هو يكون احلى واجمل مفرش تعملوه السنة دي. رجعت لكم تاني كده، شغلت الجزء التاني زي ما شغلنا هنا بالظبط مع بعض. في المرحلة دي اما ان انا بقص الخيط وابتدي اوصل من اول وجديد واشبك بقى الجزء الاخير، او ان انا بقفل بغرزة منزلقة، امشي بمنزلقة لغاية ما ابتدي اشتغل على اول غرزة موجودة عندي هنا بالشكل ده اهو. همشي بغرزة منزلقة لغاية الجزء ده اهو، ابتدي امشي بمنزلقة لغاية هنا. دي اول غرزة موجودة عندي، بس مش هدخل في حرف الفي كامل، انا عايزة اشتغل على الحلقة الخلفية بالشكل ده. ارتفع سلسلة واشغل غرزة حشو فوق اول غرزة، وكمان الغرز ال14، يعني انا عندي هنا غرزة انا هكمل عليهم كمان 13 غرزة. طيب لما باجي اشتغل غرز الحشو يا بنات بشتغلها فين؟ انا عندي حرف الفي اهو، اعتقد انه واضح، في حلقة امامية وفي حلقة خلفية. هسيب الحلقة الامامية مش هشتغل فيها واروح للخلفية الباك لوب وابتدي اشتغل. بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم، معايا حلقة كده. دي تاني غرزة من ال14. هنا عندي حلقة امامية وحلقة خلفية بسيبها، بدخل في الخلفية اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين اخرج منهم بغرزة حشو، معايا حلقة بدخل في الباك لوب اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. كده معانا كام غرزة يا بنات؟ 1 2 3 4، كله في الحلقة الخلفية الباك لوب. 5 6 7، ناخد بس حرف الفي كامل. 8، عفوا ناخد الحلقة الخلفية كاملة. 9، عشان ساعات الخيط بيفتل معايا وبيتحول لأكتر من خيطة. كده عندنا كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بسيب الحلقة الأمامية مشتغلش فيها واروح للخلفية اشتغل. 11 12 13 14. طيب بداية من ال15 هبتدي اجيب بقى الوحدة المقابلة ليا. هنا انا عشان دي بداية التشبيك سبت ال14 غرزة الاولانيين. هنا هروح بقى للجهة المقابلة، انا عايزة بس خيط اللي انا بشبك بيه فوق. طيب انا عندي هنا يا بنات بردك لو انا مسكت الشغل كده هنلاقي هنا دي حلقة امامية ودي حلقة خلفية، لكن لو عدلت الشغل كده هبص الاقي ان الحلقة دي اللي كانت امامية بالنسبة لها هتبقى خلفية، والخلفية هتبقى امامية. اوكي، انا دلوقتي الحلقة دي الخلفية بالنسبة للوحدة دي يا بنات، لكن بالنسبة لي انا في وشي هي الامامية. يعني يا ريت يكون كلامي واضح عشان بس تبقوا فاهمين. تاني هكرر، لو انا عادلة الوحدة بالشكل ده وبشتغل بشوف حرف الفي للوحدة بشكل الغرزة بشكل طبيعي، هلاقي دي حلقة امامية والحلقة الخلفية خلفها. لو جيت عدلت الشغل اللي الناحية دي هلاقي الخلفية اهي هي بقت الامامية ليا اللي في وشي على طول، والامامية بقت الخلفية ليا. لكن هي في الطبيعي دي الخلفية ودي الامامية اللي هي في بداية الشغل. فاحنا هنعمل ايه عشان ما تتلخبطوش معايا؟ السلسلتين انا بسيبهم دلوقتي. انا عندي هنا بالنسبة لي بقى بالنسبة لوشي انا دي اول غرزة عندي اهي، فيها حلقة امامية وحلقة خلفية، فانا عايزة اشتغل على الحلقة اللي هتكون مقابلة للحلقة اللي في الوحدة اللي معايا. طيب انا هنا بشتغل على الوحدة الخلفية، الحلقة الخلفية عفوا، بسيب الحلقة الامامية وباخد الحلقة الخلفية. هدخل هنا في الخلفية وابتدي هسيب بقى السلسلتين 1 2 واعدل بقى حرف الفي كده. هدخل فين؟ انا مش عايزه اللي بعيد عن وشي، انا عايزه اللي قريبه من وشي على طول. اول حلقه في وشي على طول اللي هي مقابله للوحده دي، يعني هاخد الوحده دي الحلقه الخلفيه من هنا والحلقه اللي وراها على طول. هدخل اسحب الخيط واخرج من الحلقتين، معايا حلقتين الف خيط واخرج منهم. تاني الحلقه الخلفيه الباك لوب مع الحلقه الخلفيه، بس بالنسبه لي طبعا هي الاماميه دلوقتي اهي، والف الخيط واخرج واعمل غرزه حشو وبوصل بالشكل دوت اهي. نعدل بس حرف الفي عشان نبقى واخدين بالنا احنا بنشتغل فين يا بنات. ايوه لغايه ما بوصل للمكان اللي فيه 5 غرزة عمود، وببتدي اشبكهم بردك معايا في الغرز المقابلة ليا على طول.
بكمل الحلقتين اللي في وش بعض على طول، الخلفية من اللي قدامي واللي وراها على طول من الوحدة التانية بغرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وبشبك صف صف من الصفوف اللي احنا ايه شغلين بالشكل ده. وفي النهاية برضك بيكون معايا 14 غرزة بشتغلهم 14 غرزة حشو بس على الحلقة الخلفية. دي وحدتها اهي، كل غرزة قصادها غرزتها على طول لان العدد متساوي في كل الوحدات. خلاص قربنا نوصل للمكان اللي فيه ايه الأعمدة. سامحوني لاني بعيدة عن انا من ورا الكاميرا فما بكونش شايفة قوي، بحاول اوصل للحلقة الخلفية مع الخلفية عشان العدد ما يختلفش معاكم خالص وحاجة تتلخبط بعد الشر. ايوه احنا ماشيين صح. تمام احنا كده لا انا مش عايزة ضلعين مع بعض، ايوه عايزة ضلع واحد بس. وبفضل اشبك لغاية ما بعد في النهاية. انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، يعني هفضل اشبك بالشكل ده لغاية ما اوصل للمكان اللي هيكون متبقي عندي في النهاية، وده طبعا بيكون نهاية المفرش او طول المفرش. بشتغل 14 غرزة. نحاول حتى نشبك فيه ماركر. نعد بسم الله. دي 1 2 3 4 كده، 1 2 لا احنا كده ايه، ايوه صح، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، عشان بس نكون عارفين احنا هنوصل لغاية فين. انتوا طبعا لو في مفرش كامل فبتشبكوا بقى الوحدات بالطول لغاية ما بتوصلوا لاخر حاجة ايه عندكم. لا هنا اهو. عفوا يا بنات، احنا مش الوحدة دي اللي بحدد فيها الماركر، سامحوني، الوحدة دي هي اللي بحدد فيها الماركر. يعني ببتدي بعد من هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، وهنا الماركر هو اللي بحطه. بعتذر طبعا، لكن بشتغل في الوحدة دي بشبك بنفس الطريقة لغاية ما بوصل للعمود طبعا اللي هنا اهو بالشكل ده. هكمل بقى تشبيك بنفس الطريقة، حلقة خلفية مع حلقة خلفية من الوحدة التانية لغاية ما بوصل للمكان ده. وبعد كده بشتغل 14 غرزة بشكل طبيعي على الاتجاه ده. يبقى بنشبك بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين، وبنخلص بنمشي بنفس الطريقة دي لغاية ما بخلص المكان ده. وفي النهاية طبعا هكمل تشبيك بقى في الجزء ده زي ما احنا ماشيين طبيعي، وبعد كده لما اوصل هنا ارجع لكم نشتغل ال 14 غرزة هنا عليهم بغرزة الحشو في الحلقة ايه اللي بتكون عندي هنا الامامية طبعا بالنسبة للوش دوت. رجعت لكم تاني كده، وصلت خلاص للمكان اللي المفروض هنبتدي منه. بعتذر مرة تانية بس ايه عشان بس المفرش بياخد وقت معانا طويل، ومع خطوات الشرح الواحد بيتلخبط شوية بنات. هشيل بقى الماركر وهبتدي خلاص. بصوا الجزء بقى المتبقي عندي هنا بدخل
بالنسبه لي دي الحلقه الاماميه يا بنات اهي شايفينها، لكن طبعا بالنسبه للوحده دي هي الخلفيه. هدخل بقى اشغل عليهم غرزه حشو على كل حلقه بتقابلني في وشي على طول. الاماميه بالنسبه لنا يا بنات ملناش دعوه بقى هي بالنسبه للوحده ايه. احنا كده اشتغلنا كام؟ بسم الله كده تقريبا 1 2 3 لغايه ما بخلص السطر بتاعي بنفس الطريقه بالشكل ده، وبقص الخيط في نهايه الوحده، وبرجع اجيب بقى الصف اللي بعده وباخد كل صف مع بعضه، يعني بشبك كل صف مع بعض صف صف صف، يعني مش بشبك كل الوحدات ايه او كل الصفوف مره واحده، لا بنشبك مع بعض كل اتنين مع بعض. يعني انا دلوقتي شبكت الصف ده مع الصف ده، هرجع اجيب صف تاني، بس ببتدي منين يا بنات بقى؟ يعني بشتغل من الجهه دي هشتغل 14 غرزه وارجع اشبك مع الصف دوت اهو هنا اهو. هتبصوا تلاقوا ان في مجموعه جزء في المفرش هنا، طبعا لما بنيجي نشبك بيكون في واحده تانية نازله من هنا، اوكي، فبيكون عندي المكان ده مفرغ شويه، هنا بتكون دي ساقطه واللي هنا دي داخله لجوه وواحده تانية ساقطه الجهه دي، وهكذا. اجيب بقى الصف اللي بعده بشبكه هنا، وبعد كده ارجع الصف اللي بعده في الاتجاه نفسه بردك بعد ما نخلص كل صف نشتغل الصف ايه اللي بعده، وهكذا. كده خلاص اخر غرزتين عندي بالشكل ده. النهايه بقص الخيط خالص بقى، وببتدي اجمع كل الخيوط اللي احنا سايبينها في الخلف، وليكن مثلا هنا اهو، بس هي دي اكتر واحدة فيها خيوط، انا عايزة اكتر واحدة فيها خيوط بالشكل ده. بجمع كل الخيوط، وبجيب كمان نفس الخيوط اللي انا اشتغلت بيها الوحدات، بقص طبعا اللي هي الاطراف اللي احنا بنكون قصنا، بس مش دي طبعا، انا بس عايزة اوريكم مجرد بس الشكل. وابتدي عندي هنا اهو، بتكون نهاية الشغل عندي هنا بسحب منها الخيط من هنا مرة بالشكل ده، وعندي نهاية هنا بردك لما نوصل لما نيجي نشبك في الجهة دي هيكون عندي هنا بردك ايه نهاية تانية، جهة تانية بسحب منها الخيط بالشكل ده من هنا اهو، من هنا ومن هنا، وباجي في النهاية بجمع بقى كل الخيوط، بجيب الخيوط اللي باللون الابيض في المنتصف هنا، ودي الخيوط اللي بتكون معايا اشتغلنا بيها بردك في نفس الوحدة، وببتدي بقى اربط الخيوط دي كلها مع بعض، وفي النهاية طبعا بوصل لطول اللي انا محتاجاه من الشراشيب، وابتدي اقصه. بتكون هي شراشيب الوحدة بتاعتنا منها فيها، يعني مش محتاجين نفضل بقى نقص الخيوط اللي احنا بنبتدي بيها في كل مرة، لا بنسيب الخيوط في النهاية خالص، بشبك معاها كمان بقية الالوان اللي اشتغلت بيها في الوحدة. يعني انا هنا مثلا اشتغلت بالازرق والاخضر والفوشيا واللون البيج، بس هو مش باين شوية، وبعد كده اللون البينكي ده شوية. بجمع بقى كل الالوان، بجيب من كل لون منهم فتله وبعملها زي ما احنا شفنا الشراشيب بالشكل دوت. من كل بقى ايه وحده بعمل شراشيبها بالطريقه دي، بتكون المفرش طبعا شراشيبه منه فيه زي ما احنا شايفين، بيكون بردك الشكل بارز وجميل، وشكل العيون في الداخل يجنن. ودي كانت فكرتنا النهارده او وحدتنا النهارده حبيبه قلبي اللي كانت مختلفه في اسم وحده العيون ووحده المانجا. اعتقد بعد فيديو النهارده مش هيكون في عندك اي نوع من الاختلاف، لان وحده العيون واضحه جدا زي ما احنا شايفين وصريحه ان هي عيون، ووحده المانجا بتختلف كتير عنها، يعني طريقه الشغل بتاعتها تختلف كتير عن وحده العيون. وحدة العيون أصعب، تاخد وقت أطول، لكن في النهاية بصراحة بتدينا نتيجة مميزة ومبهرة، وأنا بعتقد إن ده هيكون مفرش ترند الشتاء السنة دي إن شاء الله. أتمنى إنه يكون سهل وبسيط، وأسفة طبعا إن أنا طولت عليكم. ما تنسوش طبعا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في وحدات جديدة وفي مفارش جديدة. أتمنى طبعا إن هي كلها تنول أعجابكم. ما تنسوش تفعلوا كمان زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.